جام سبور تقدم لكم. جام سبور vous présente. بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة la fête nationale du 5 juillet إن شاء الله، كنا استضفنا قدماء اللاعبين ونشكرهم على الدعوة اللي يعني شرف كبير لنا أننا الفريق الجزائري بتولوز، يعني انا فرحانين بزاف بزاف، ويعني كل الشعب هنايا يعني استقبال كبير، وان شاء الله مرحبا بهم ان شاء الله. ونشكروا ثاني القنصليه الجزائرية بتولوز، ونشكر بالخصوص القنصل الجزائري نبيل حوحو على الاستضافه، ويعني هذا فرح لنا ان شاء الله، وان شاء الله الفرح يقعد ان شاء الله دائما لينا والجزائريين ان شاء الله. وحنا رانا بالنسبة للفريق هذا ان شاء الله يعني مادين يعني النظرة يعني بالنسبة للجزائر، يعني هنا سفراء لهذا البلد، ما قال لك يرحم الشهداء وتحيا الجزائر. نهار هذا النهار مبارك، نهار الاستقلال، نرحموا على الشهداء تاعنا اولا، وهذا اللاعبين القدامى فكرونا، عطاونا الانجازات، عطاونا كما قال لك une joie. شكرنا القنصليه تاعنا في تولوز، تلاقينا بكم، رانا فرحانين. Les échanges هادو بيناتنا sont rares، بصح كي نتلاقاو بكم نحسوا الريحة تاع البلاد، نسرو نضحكوا. يا خويا نشكركم بزاف و c'était une très belle fête، وان شاء الله il y aura d'autres événements ان شاء الله.